السلام عليكم ورحمة الله. مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفاء كان في عطفه لليتامى دفاع. مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفاء كان في عطفه لليتامى دفاع. حن قلبي له فاز شوقا إليه ليس أرجو سوى شربة من يديه. الصلاة عليه والسلام عليه للسماء ارتقى فأتى بالنقى وغدا وجهه نيرا مشرقا كان من عفوه حين حان اللقاء قال فلتذهبوا أنتم الطلقاء. مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفاء كان في عطفه لليتامى دفاع. حن قلبي له فاز شوقا إليه ليس أرجو سوى شربة من يديه. الصلاة عليه والسلام عليه للسماء ارتقى فأتى بالنقى وغدا وجهه نيرا مشرقا كان من عفوه حين حان اللقاء قال فلتذهبوا أنتم الطلقاء. مصطفى سيد الأنبياء مشعل في الوفاء كان في عطفه لليتامى دفاع. كان من هديه منهجا وسطا كان تسعده بسمة البسطاء. سيد في الكرم قمة في العطاء. مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفاء كان في عطفه لليتامى دفاع. حن قلبي له فاز شوقا إليه ليس أرجو سوى شربة من يديه. الصلاة عليه والسلام عليه للسماء ارتقى فأتى بالنقى وغدا وجهه نيرا مشرقا كان من عفوه حين حان اللقاء قال فلتذهبوا أنتم الطلقاء. مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفاء كان في عطفه لليتامى دفاع. السلام عليكم.